صحاب التكوين المهني، غير هو كتلقى التلميذ في التكوين المهني عنده ديبلوم وهو والو، ما عندوش واحد démonstration ديال الادوات، ما عندوش واحد démonstration ديال الخبرة وديال م récupérer الجسم ديالو على ال matériel. هذه من جهه. راه التكوين المهني راه الخطا اللي دايرة هي الدوله، بكل صراحه. وزارة الصناعة ما عطياش la valeur للتكوين المهني والحرفي المهنيين. كما كنقولوا حنا غنمثلوا بحال هذا رئيس الجامعة فوزي القجع، عطى la valeur لل football المغربيه. دابا عاد ولات عندنا الكره، ولات عندنا l'académie ديال كره القدم. هذه من جهه. شي لو الحكومة بغات تخدم، حيت حنا شنو اللي خارج علينا في هذه الدوله؟ تشفارت، النفاق والكذوب في البرلمان وفي الوزارة وفي.